وفي هذه الفقرة عندنا قوله تبارك وتعالى: فليؤدي الذي اؤتمن أمانته. وعندنا السؤال التالي: كيف يكون البدء؟ إذن هنا البدء إخواني الكرام بدء اختباري لا يتعمد، بدء اختباري لا يتعمد. فالبدء إخواني الكرام لا يكون اضطراريا، فلا أحد يبدأ مضطرا، إنما البدء يكون اختياريا باختيار الإنسان، فإما أن يكون مختبرا أو يكون يقرأ لنفسه، يقرأ في مجلس إلى آخره. ولا أحد يبدأ مكرها أو يبدأ مضطرا، بخلاف الوقف، فعندما يقف الإنسان يكون يقف مضطرا أحيانا بسبب ضيق نفس أو سعال أو عطاس إلى آخره. الآن نعود إلى هذه الكلمة التي بين أيدينا. كيف نبدأ هنا؟ بما أن هذه الكلمة هي عبارة عن فعل، فسنعود إلى قاعدة البدء بهمزة الوصل في الأفعال. تقول القاعدة بأننا ننظر إلى حركة الحرف الثالث من الفعل، فإن كان الثالث من الفعل مضموما نضم همزة الوصل في الابتداء، وإن كان الثالث من الفعل مفتوحا أو مكسورا نكسرها. الآن الحرف الثالث هو التاء، وبالتالي سنضم همزة الوصل في الابتداء هكذا: أؤتمن، أؤتمن. لاحظنا كيف إخواني الكرام؟ لكن لو دققتم أكثر لوجدتم أننا ننطق همزتين متتاليتين. هذه الهمزة همزة الوصل التي ضممناها في الابتداء، ثم الهمزة الساكنة التي ترونها مرسومة على الواو. وبهذا النطق نكون قد صادمنا قاعدة من قواعد اللغة العربية، وهذه القاعدة تقول بأن العرب لا تجمع في النطق بين همزتين ثانيتهما ساكنة. العرب لا تجمع في النطق بين همزتين ثانيتهما ساكنة، فإن وجد ذلك في كلامهم أبدلوها حرف مد من جنس حركة الهمزة الأولى. إذن العرب لا تجمع بين همزتين ثانيتهما ساكنة، إن وجد ذلك في كلامهم أبدلوها، أي أبدلوا هذه الهمزة الساكنة، لاحظوا، أبدلوها حرف مد من جنس حركة الهمزة الأولى. الآن الهمزة الأولى مضمومة أو، والهمزة التي سنبدلها هي الهمزة الساكنة والتي هي مرسومة على الواو. أي حرف سنختار؟ هل نختار الألف أم نختار الواو أم نختار الياء؟ ننظر إلى الحركة الهمزة الأولى مضمومة، إذن سنبدلها بحرف مد يناسب الواو، يناسب الضم، وهو الواو. أوتمن، فنقول هكذا: أوتمن. لماذا قلنا أوتمن؟ لماذا أبدلنا هذه الهمزة الساكنة؟ أبدلناها بالواو لأن هذه الواو تناسب ضمة همزة الوصل. أوتمن. لاحظنا إخواني الكرام؟ فبهذا الشكل يكون البدء الاختباري بهذا الفعل، ولا نقول أؤتمن، فالعرب كما ذكرنا لا تجمع في النطق بين همزتين ثانيتهما ساكنة، فإن وجد ذلك في كلامهم أبدلوها، أي أبدلوا هذه الهمزة الساكنة، أبدلوها بحرف مد من جنس حركة الهمزة الأولى. هنا الهمزة الأولى مضمومة، وبالتالي أبدلنا هذه الهمزة الساكنة بالواو، فصار هذا البدء بهذا الشكل: أوتمن، أوتمن. فأرجو أن تكون هذه الفكرة قد وضحت، وأعود فأقول: فهذا البدء هو بدء اختباري لا يتعمد. نعم.